اجتنا بخبر زين علي 1 وهو والكرة بالشباك وهدف للسمبانة ومركب هوانة من البصرة جانا ويعمق جراحات الأليف. الله يا حسني بكرة حريرية. اوه اوه اوه، ما له حل، ما له حل، ما له حل، ما له حل. حسني، حسني ما له حل اليوم امام الطلب. زين علي 1 متخصص بالتسجيل على الاندية البغداديه الى ربما الخسارة الثانية والخسارة الثانية على التوالي بعد ان خسر من الثاني. احمد محسن، كريشه كريشه كريشه، هذا يسمونه كريشه. احمد محسن بصاروخ، بصاروخ على يمين القشر. الله الله، السبانه، السبانه بهدف ثاني جميل جدا ورائع جدا. الله الله الله، لح لح لح، مر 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 مر، البديل بالهدف الجميل وياه صاروخ، وياه صاروخ ومركب هوانه من البصرة جانا. الله بهدف ثاني، بهدف رائع جدا، رائع جدا بمرمى الأليف.